اوعوا تفتحوا باب ربنا قفله، اوعوا تقفوا على باب ربنا قفله، لان في ناس بتقف بالسنين على باب ربنا قفله. الباب اتقفل معناها ايه؟ ان خلاص ربنا مش عايزك تدخل، فربنا قفله عشان مش عايز لك تفضل بنفس الوضع، عشان ربنا مش عايز لك اللي كان بيتعمل فيك، عشان ربنا كان شايف وسامع تدبيرهم ليك. تأكد ان الخير ما كانش عند الباب ده، وقفله ليك حكمة من عند الله. ليه؟ عشان فاتح لك باب تاني، باب جميل، باب فيه راحة، فيه فرحة، فيه سعادة، في حياة تانية، حياة كاملة. هتلاقي الدنيا اللي انت كنت عايزها. عشان كده متقفش على الباب ده، متقفش في على الباب اللي ربنا قفله. خلاص هتقف ممكن متعرفش وراه ايه تاني، خلاص ربنا سترها معاك مرة، المرة الجاية الله أعلم. فده ستر، اللي حصل ده ستر، العسر جاي مع اليسر، ربنا ادولك مع بعض، هو ده اليسر في الباب التاني. يلا يلا روحوا الباب التاني.